بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم مشاهدينا الكرام في لقاء يتجدد مع حضراتكم دائما. نحاول أن نسير في موضوع نتكلم فيه في أمر من الأمور اللي بتفيدنا في ديننا ودنيانا. إن شاء الله النهاردة زي ما احنا كنا متعودين بقالنا فترة كده بنتكلم مع الرباعيات والثلاثيات بتاعة العلماء الكبار اللي بنحاول ناخد منها النفع. معانا النهاردة مقولة تانية برضو للخليل بن أحمد، وإن كان بعض أهل العلم قال إن مش الخليل بن أحمد الفراهيدي هو اللي قالها، أحد العلماء الآخرين اللي برضو يسمى الخليل بن أحمد هو اللي قال المقولة اللي هنقولها، لكن مش ده موضوعنا. اللي يهمنا المقولة، ما يهمناش قوي مين اللي قالها. المقولة بتقول 4 تعرف بهن الأخوة. عاوز تعرف في أخوة في الله ولا لا؟ عاوز تعرف في صداقة ولا لا؟ عاوز تعرف صاحبك اللي انت مصاحبه ده فعلا على حق ولا لا؟ اسمع ال4 حاجات اللي قالها الخليل بن أحمد. يقول 4 تعرف بهن الأخوة. أول حاجة فيهم الصفح قبل الانتقاد له. الثانية تقديم حسن الظن قبل التهمة. الثالثة بذل الود قبل المسألة. الرابعة مخرج العيب قبل العذر. 4 حاجات لازم تكون في دماغك تقدر بيها تعرف اللي قدامك ده صاحبك فعلا ولا لا. أول حاجة قلناها الصفح، إن حضرتك تغفر وتصفح، تعدي بمعنى أصح، تخلي مش كل حاجة نقف عليها، مش كل موقف هنقف عليه. وتاني حاجة تقديم حسن الظن قبل التهمة. قبل ما تبتدي تسيء الظن بيه وتفتكر ان هو غلط وممكن يعملها وانا عارفه هو ممكن يعمل الغلط ده، لا، تبتدي تحسن الظن بيه. النبي صلى الله عليه وسلم قال إياكم والظن فإن الظن أكذب الحديث. التالتة بقى وبذل الود قبل المسألة. يعني قبل ما تحس ان هو محتاج حاجة وهيطلبها اعملها انت. حس ان هو محتاج حاجة انت الاول اعرض عليه انك تقدم له المشورة او المساعدة. رابع حاجة واخر حاجة ومخرج العيب قبل العذر. يعني دايما اعذره حتى لو اساء، لازم يبقى في عذر. يا جماعة لازم نتساهل مع بعض، لازم نبقى في مساحة كده لان احنا نغفر لبعض ونعدي لبعض عشان العلاقات تمشي. والكلام ده كان يمشي مع الاصحاب، يمشي مع الجيران، يمشي مع زملاء العمل، يمشي حتى في اهل البيت بينهم وبين بعض. ولذلك قيل اخوك الذي يعطيك قبل سؤاله، ويصفح عند الذنب قبل التعتب، ويقدم حسن الظن قبل اتهامه، ويقبل عذر المرء عند جهالته. قال الحسن البصري إن المؤمن أحسن الظن بربه فأحسن العمل، وإن المنافق أساء الظن بربه فأساء العمل. قال سيدنا عمر بن الخطاب فيما يروى عنه لا تظن بكلمة خرجت من في مسلم شرا ما دمت تجد لها في الخير محملا. قال أبو معاوية الأسود أحبابي وإخواني كلهم أفضل مني. قال وكيف ذلك؟ قال كلهم يرون الفضل لي عليهم فهم بذلك أفضل مني. حاولنا النهاردة نقول إن الأخوة والصحاب والناس اللي بنحبها لازم نحسن الظن بيهم، لازم نعدلهم، لازم نديهم فرصة. وخاصة احنا في وقت بيعلمنا التسامح، بيعلمنا ان احنا نفتح صفحة جديدة مع الناس، بيعلمنا ان احنا نفتح صفحة جديدة مع ربنا. نسأل الله العظيم رب العرش الكريم يتقبل مني ومنكم سائر الأعمال. اشوفكم على ألف خير. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. ايه ده لسه ما اشتركتوش؟ جماعة اشتركوا في القناة، اشتركوا وان شاء الله هتلاقوا كل مفيد وهتلاقوا كل حاجة تعجبكم ان شاء الله. اوعدكم مش هتندموا. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته.